أهلا بالسادة المستمعين والمستمعات في الحلقة 59 من السلسلة العامة والجزء الثالث من سلسلة القرآن والكتب السابقة. في الحلقة السابقة توقفنا عند فكرة لماذا القرآن ما يتناقش عندما يعترف بالكتب السابقة، لأنه في نفس الوقت انتقد الأمور التي انتجتها المؤسسة الدينية والتي تخالف عقيدة التوحيد. القرآن بالنسبة له جاء ليرسي عقيدة التوحيد وكما يقولوا ويبعد عنها كل ما يتناقض مع عقيدة التوحيد، لأنه القرآن ما كانش يشوف أنه ضرر أنه يعترف بالديانات الأخرى والعقائد الأخرى والشرائع الأخرى اللي في وقته، بما تحت شرط واحد أنها ما تفيكوليش اون فات امور تتعارض مع عقيده التوحيد. هذه النقطه الاولى. واذا كانت كاين امور في الديانات الاخرى اللي كانت تتعارض مع عقيده التوحيد والقران ما هدرش عليها، هي فقط لسبب او سببين. اولها اما ما كانتش ظاهره في الوقت تاع قريش، يعني ما كانتش سائده في وقت قريش، لانه القران الى رياجي للناس اون فات واش كانت في تامن في هذاك الوقت، واما ما كانتش كما يقولوا شائعه باش اون فادير يكريتيكيها، ما كانتش شائعه وخلاص. دونك هذو هما اذا لي دو ريزون اللي اذا بالك القران ما هدرش على امور تتعاقد مع عقيده التوحيد، ولكن الامور اللي كانت بانت له غروسيير كان يهضر معها. وكان ايات بزاف في القران تنتقد اليهود والنصارى والمجوس عندما يتعارضون مع التوحيد. إذن أهم القرآن أنه التوحيد يسوى انتاكت. إذن الآن سعيد في هذه الحلقة وكان استعرضوا النصوص، باقي النصوص اللي وين القرآن يعترف بالديانات الأخرى، يعترف بالشرائع الأخرى، ونشرحوا يعني بالتفصيل. قبل هذا ببساطة نوضح فكرة بسيطة ومهمة في نفس الوقت، هي أنه القرآن لما ينتقد المسيحيين مثلا أو اليهود، هو لا ينتقد لوم دو لا غو، يعني المسيحي البسيط أو هذوك الشيوخ أو العجائز، هذوك الناس البسطاء اللي ما يعرفوش الدين، ماشي مختصين فيه ويروحوا يحضروا لا ميس دو ديمانش. هو ما ينتقدش هذوك، هو ينتقد المختصين، يعني رجال الدين، وبالخصوص القدماء معناتها بشكل دقيق. ينتقد الذين أسسوا يعني المؤسسة الدينية، رجال المؤسسة الدينية الذين أسسوا وأنتجوا هذه المقولات والإيديولوجيات التي لم تكن في أصل الرسالة، ما كانتش في أصل الرسالة. هذوك هما اللي ينتقدوا، وهذوك هما اللي يقول لقد كفر الذين قالوا. خطر القول في اللغة العربية ينسب إلى منشئه، c'est-à-dire celui qui soutient une thèse. هذاك هو اللي العرب يقولوا قال فلان، يقول فلان، ماشي اللي ينقل كلام وذنيه يسمع ويعاود. هذاك ما يقولوكش قال، هذا ماشي قال. هذاك لا ينسب، يقول لا ينسب القول إلا لمنشئه، celui qui le soutient، كي سوتيان انتاز، هذاك اللي ننسب له القول. اذا هو كيقول لك لقد كفر الذين قالوا، يعني لقد تجاوزوا الحد وظلموا واجرموا بهذه الاشياء التي انتجوها. اذا لا ينتقد في المؤسسه الدينيه ولا ينتقد المسيح البسيط بدليل. ما هو الدليل؟ الدليل هو انك قال لك ومنهم اميون لا يعلمون الكتاب، الله غالب عليهم، ومنهم اميون لا يعلمون الكتاب الا اماني وانهم الا يظنون. إذن شكون المجرم؟ فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله. إذن يخلقوا إيديولوجيات وينسبوها للرسالة. إذن قال لك ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا آماني وإنهم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب. إذن هو ما راش ينتقد في البساطة تاع المسيحية اللي خاطيهم سادير لو كومان دي كريتيان ولا لو كريتيان لامبدا. ماهوش ينتقد في لو كريتيان لامبدا، أو ينتقد في رجال المؤسسة الدينية الذين أنتجوا هذه العقائد، وهذوكم الذين اتهمهم بالظلم والإجرام إلى آخره. إذن هذه اللي حبيت نوضحها باش الناس يفرقوا. يعني كي يقول لك لقد كفر، ماهوش يكفر في المسيحي البسيط، ماهوش يتهم في المسيحي البسيط أو ينتقد في رجال المؤسسات الدينية، وبالخصوص الأولين المجامع المسكونية، هذوك اللي يتلايموا ويقروا voilà ce qu'il faut croire et ce qu'il ne faut pas croire. C'est-à-dire يقروا le bien pensé.
الشيء الذي يحسن المستقيم في الإيمان وما لا يستقيم، يقرر ما هو المستقيم وما هو الهرطقة. شكون اللي هذوك هما اللي راهو ينتقد فيهم، وهذوك اقليه، هذوك ماهمش اقليه، هذوك سي با، هذوك ماهمش 3 مليار دو كريتيان، هذوك سي با لي 3 مليار، سي اون مينوريتي، هذوك اقليه، هذوك اقليه. اي فازي. يزيد ما حتى في سورة الخصم وهل يحكي عليهم كيف يتلاقى أو حزب الشيطان. يحكي عليهم باللي عم يتلاقاو، يعني عندهم مصالح أو فات، عندهم مصالح يدافعوا عليها ويحافظوا عليها. دونك حتى ولو يختلقوا مقولات كما عندنا، كما كاع في الاديان، كما صرا في اليهوديه، في كل الاديان تلقى المؤسسه الدينيه تختلق مقولات لحفظ مصالحها. هذيك المقولات لم تكن في الرئاسه، في الرسالات الاصليه. وقعت لهذه، وقعت لكل الاديان، وقعت للزرادشتيه وللبوذيه الهندوسيه، وقعت للاسلام، وقعت للمسيحيه، كل الديانات وقعت لها. ودوك نشوفوا ايضا في النصوص يقولها، يجيبها هذا الامر. اذا نعود نرجع للايه الاولى، ان سوره البقره رقم 62، ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من امن بالله واليوم الاخر وعمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قلنا الصابئين شرحناهم من قبل، قلنا الراي الراجح فيهم كان اللي قالوا هم عبده النجوم، كان اللي قالوا ديانتهم خليط بين المجوسيه واليهوديه، وكان اللي قالوا، والراي الراجح في راي حسب ابن كثير المفسر يقول ان الارجح هو القول اللي يقول، الرأي اللي يقول بأن الصابئة هم الناس الذين رافضين كل الأديان، لا دينيين، هم ناس لا دينيين هذا. ومع ذلك يقول عليهم باللي هذا الناس إذا كانوا من أهل العمل الصالح فهم من لا خوف عليهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Donc le verset 62 de la deuxième sourate اللي هي البقرة يقول: certes ceux qui ont cru, ceux qui se sont judaïsés, les nazaréens et les sabéens, quiconque d'entre eux a cru en Allah au jour dernier et accompli de bonnes œuvres sera récompensé par son Seigneur. Il n'éprouvera aucune crainte et il ne sera jamais affligé. إذن هذا هو المعنى en français تاع الآية سورة البقرة. عندنا دائما في سورة البقرة عندنا الآية 78 و 79 وهي اللي كنت نقولها لك، هذول اللي ينتقدهم: ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون. إذن هذو خاطئهم، وما وش على هذو. شكون منهم؟ أو يهدر على أهل الكتاب. ومنهم أميون، تقدر تقول أهل الكتاب أو أهل الأديان بشكل عام. منهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم. ها هم اللي راهوا عليهم، أو يقصد هذا الذين يكتبون ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. يشتروا به ثمنا، donc il y a des intérêts à préserver، كاين مصالح يحافظ عليها. إذا لو يهدر على المؤسسة الدينية ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. donc فيها كسب، فيها دراهم، فيها جانب مادي. بترجمة: et il y a parmi eux des illettrés qui ne savent rien du livre hormis des prétentions et ils ne font que des conjectures. يعني أمنيات. Malheur donc à ceux qui de leurs propres mains composent un livre puis le présentent comme venant d'Allah pour en tirer un vil profit. Malheur à eux donc à cause de ce que leurs mains ont écrit et malheur à eux à cause de ce qu'ils en profitent. إذن المعنى راه واضح. إذن هو راه ينتقد في المؤسسة الدينية، يتهمها بالإجرام، بالظلم، بالتجاوز، لأن تجاوز الحد، لأنها تنتج مقولات وإيديولوجيات توافق مصلحتها وخارج إطار الرسالة. عندنا نستعرضوا يعني انا كما قلت سعيد استبقت شويه بعض الامور باش نفرصك. كاين النصوص دوك عليك ديجا ذكرتها، مي معليش نعاودوا نذكروها باش نترجموها باش الناس يفهموا. ايه معليش. دونك حابين نعاود النص السابق؟ لا النص السابق خلاص. زيد كمل في اوكي. دائما في سورة البقرة الآية 91 هذه الآية أنا نطرح سؤال:
نقراها ونطرح السؤال، ولا نبدا نطرح السؤال قبل، يعني قبل ما نقراها لكم نطرح السؤال. لو كان نطبقوا هذه الآية على المسلمين على أرواحنا، كاسكو سافا دوني؟ هي الآية ما تخصش بشكل مباشر، ما تهضرش على المباشر على المسلمين، تهضر على واحد آخرين، ولكن لو نطبقوا على أرواحنا سافا دوني كوا؟ ألوغ واش تقول؟ وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله إن كنتم مؤمنين. أنا راهو يهضر مع اليهود في الحقيقة، ولكن هيا نحاولوا فقط نطبقوا الآية على المسلمين. ترجمة. Quand on leur dit croyez à ce que Allah a fait descendre, ils disent nous croyons à ce qu'on a fait descendre à nous, ou là à ce qui a été, c'est-à-dire révélé à nous. Et ils rejettent le reste alors qu'il est la vérité confirmant ce qu'il y avait déjà avec eux. Dit, pourquoi donc avez-vous tué auparavant des prophètes d'Allah si vous étiez croyants? العبرة كاع هي أنهم يؤمنون بما عندهم ويرفضون الآخرين. إذن هو راه ينتقد، هنا راه ينتقد اليهود لأنهم يقول لك نقبل غير واش عندي، عند الآخرين لا، أو ينتقد رفض الآخر وإقصاء الآخر. لو نطبقوه على روحنا، إذا الآخر إذا الآخر ربي عطاله ونزل عليه حاجة واحدة أخرى، إذا أنت ربي عطالك كرة كلا خصمي وعندك الحق تتبع واش عندك، بصح وعلاش ترفض واش ربي ينزل؟ صح ماشي انت ما نزلوش عليك، ما نزلوش عليك، بصح نزلوا على الآخر، بصح ثاني جا من عند ربي. كيما جا انت التوراة جات من عند ربي، الأناجيل اللي طاحت على المسيحيين جات من عند ربي، القرآن جا من عند ربي. إذا أنت وعلاش quel est ton intérêt à rejeter une révélation venant de Dieu؟ وهما اصلا علاه رفضوا، لانهم شافوا باللي ما عند المسلمين مخالف لما عندهم في الحقيقه، لما اضافوه، لما انتجوه، لما انتجته المؤسسه الدينيه، لهذا رفضوه. هذا هو وما رفضوش لانه يخالف اصل الرساله، لانه هو يعترف باصل الرساله. هما إنتاج المؤسسة الدينية هو اللي يدفعهم يرفضوا واش كاين في الإسلام في القرآن. كيما الكنيسة الرومانية اليوم ما تقول لك بليك واش كاين في الإسلام لم يبشر به من قبل tout ça. Enfin, si on peut dire cela comme cela, parce que pour eux ça contredit en fait les intérêts، العقيدة تاع الخلاص، العقيدة تاع التثليث، العقيدة ما جاء وأضيف إلى النص يعارضه القرآن. الأناجيل الخصمي والأناجيل المكتوبة يعني على الأقل هذوك الأربعة، il y a pas en fait de dire ou يعني contradiction مع التوحيد، يعني على الأقل في الشريعة وي كاين différence c'est normal. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، هذه حاجة عادية. ولكن في العقيدة إذا كان القرآن أصل الله والأناجيل أصلهم الله واليهودية أصلهم الله، ما الذي يدفع كل منهم أن يرفض الآخر؟ هذا هو. لهذا قلت لك واش راح ينتج لو نطبقوا هذا الآية علينا، وهي أنه هي خاصة باليهود، ولكن في الحقيقة هم رفضوها لأن الآخر مختلف على ما أنتجوه. نحن نرفضهم لاختلافهم لنفس السبب، لأننا نشوفهم مختلفين علينا. نحن نرفض، نحن ماشي غير نرفض، علاش القرآن يرفض ما أنتجته الكنيسة، ما أنتجه الخصمي المؤسسة الدينية. القرآن في طياته يرفض ما أنتجه رجال الدين من خصوصا المسيحيين ولا اليهود، ولكننا نحن نرفضه. ليس فقط هذا، نحن نرفض الكتاب برمته، كتاب اليهود وكتاب المسيحيين برمته. لماذا؟ لأننا بدورنا أنتجنا ما يعارض ذلك. Exactement. والمشكل هنا أنه هنا كي تجي تدرس، كي تجي تدقق في النصوص في كل الأديان، تدقق في النصوص تلقى بأن أصل الرسالات لا يتناقض، ما يتناقض هو إنتاجات المؤسسة الدينية في كل دين. هذيك هي اللي تلقى الصدام. ولهذا الناس يرفضوا بعضهم لأنهم يتبعوا إنتاج المؤسسة الدينية وما يتبعوش أصل الرسالة، يخرجوا.
يعني يخرجوا من اصل الرساله، يبداو يتبعوا كما احنا مثلا حنايا بالتدريج. مثلا كانوا الناس من الاول متمسكين بالقران، ومن بعد ولاو القران والحديث، ومن بعد ولاو القران والحديث واقوال الصحابه، ومن بعد ولاو القران والحديث واقوال الصحابه واجتهادات الفقهاء الاوائل الكبار، ومن بعد ولاو اقوال القران والحديث واقوال الصحابه واجتهادات الفقهاء الاوائل واراء المقلدين المتاخرين اللي راحوا عبالك في الاراء تاعهم ونوصلوا بلا ما ندخلوا في التفاصيل. ونسب لهم التجديد لانهم جاوا كل خطره في قرن، لانهم جاوا كل خطره في قرن. اذا دائما كي تجمع انتاجات المؤسسه الدينيه في كل عصر وفي كل دين تلقى بينها التناقض. لماذا؟ لان المصالح تختلف، خاطر كاين مصالح والمصالح تختلف من بيئه الى بيئه ومن عصر الى عصر. لهذا ما تلقاش انتاج تاع مؤسسه دينيه في دين معين يتفق مع انتاج تاع مؤسسه دينيه في دين اخر، هذا مستحيل. بصح اصل الرسالات تلقاه يتفق. اصل الرسالات لماذا؟ خاطر الرسالات هي خطاب روحاني بسيط في اصله. المؤسسه الدينيه تعقده للحفاظ على مصالحها، تزيد له اضافات باش تحافظ على مصالحها هي. هذه هي باسكو لو ديسكور دو ميساج ريليجيو à l'origine il est désintéressé، ما عندوش مصالح، ما عندوش مصالح. المسيح واش كان يقول؟ المسيح واش يقول في التوراة؟ يقول أمسي ولا شيء لي وأصبح ولا شيء لي وأنا الملك. ما عنده والو، لا عنده دار، ما عنده دوار، ما عنده ادريس فيكس، ما عنده مرأة، ما عنده غيان، ما عنده دراهم، نافي غيان دو تو، ما هي غيان دو تو. كي يطيح عليه المسيح كان كي يطيح عليه الشمس وتغرب الشمس في ذاك المكان يبات، وين طاحت عليه كان سائح اللي تي شغل سائح، شغل فاغابون، كان سائح ومن عنده الرهبان داو السياحه والدراويش داو السياحه. على كل حال ماشي غير من عندهم، هو ربما هو ثاني دها على واحد اخرين، ولكن هو كان سائح ما عندوش مكان ادريس فيكس. كيفاش واحد دونك ينافي اوكان انتيغي، ما عندوش مصالح شخصيه المسيح. كيفاش رساله جابها واحد ما عنده حتى مصلحه وما استمتع تقريبا بحتى شيء في الحياه الماديه، هذيك الرساله تتحول الى مؤسسه عندها مصالح قد الدنيا، مصالح كبيره بزاف، مصالح بالاف ربما مئات المليارات. ما ندخلوش دوكا مش حاب ندخل في انتقاد المؤسسات الدينيه، لانه هذا الناس يعرفوه، يدخلوا غير في اليوتيوب يلقاو دراهم المؤسسات هذه شحال حجمها وين راهي تروح، كيف تصرف، كيف يحافظ عليها، بلا ما ندخل في تفاصيل باسكو سي كوني. دونك باش ما يقولكش هذا هذه مهمه للغايه. نجوز الايه اللي موراها، استنى نجوز اللي بعدها. دونك اللي بعدها البقره 94. هنا كيف فيها انكار على اليهود بانهم يحتكرون الجنه. يقول لهم شكون انتوما وشكون اعطاكم الحق في احتكار هنا ثاني هيا نحاولوا نطبقوها ثاني على روحنا. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. معناتها ما كاش منها واش راكم تدعيوا، الدار الآخرة ماهيش خاصة بكم، ما قال لهمش انتوما ماكمش من أهلها باش نتفاهموا. قال لهم ماشي دعيوش باللي غير ماشي غير تاعكم وحدكم، ما قال لهمش انتوما خاطيتكم باش تفهموا. هاي ديجا هذه حجة باللي هما ثاني يسالوا فيها. هذا النص او حجه باللي هما صح. هو يقول لهم ما كان له تدعيوا باللي غير تاعكم، انتوما ماهيش غير ليكم وحدكم. dit si l'ultime demeure auprès d'Allah est pour vous seul à l'exclusion des autres gens, souhaitez donc la mort immédiate si vous êtes véridique. souhaitez la mort immédiate معناتها هل تقبلوا في اللحظه هذه تموتوا باش علاه يتحداهم بهذه المقوله؟ لانه على باله عندهم مصالح كمؤسسه دينيه، عندهم مصالح حفظوا عليها، دونك ماهوش مستعدين باش يغادروا يتخلاوا على مصالحهم في اللحظه. ماشي معناتها زعما ضحيوا بروحتكم اي تو سا. نو وليك كو سو سوا افو اونيكمون الجنه اوكي ماشي بروبليم خلاص elle sera à vous si vous vous donnez la mort maintenant. وكان تقول بروحتكم الان elle sera à vous et uniquement à vous. Voilà, mais vous n'allez pas mourir, vous n'allez pas suicider, vous n'allez pas vous donner la mort. ماش تموتوا ماش تقتلوا روحكم، لان لكم في هذه الحياه الدنيا مصالح اخرى تقوم على الافكار التي تنشرونها باحتكار مثلا الجنه، برفض الاديان اللي جايه موراها والرسالات اللي جايه موراها وتوزا.
فوالا دونك هو عارف اصلا باللي هما اصلا ارتباطهم بكل ما هو وراء الماده ضعيف، او على بالهم بهالشيء، ولهذا هو يتحداهم بالتخلي الفوري واللحظي انستانتانيمون، ان يتخلاو على انستان ميم où il parle où il leur parle، يتخلاو على مصالحهم الماديه وعلى بالهم باللي ما يديروهاش. عندنا ثاني الآية رقم 105 دائما في سورة البقرة. هنا لازم تنتبه معايا مليح، باسكو هذه راهي ضربة كبيرة. الآية راهي خبطة كبيرة بزاف، لأنه راهي يدقق وراه ينفي صفة الكفر على أو يقول بشكل واضح بأن المشركين ماشي كاع كفار، وأهل الكتاب ماشي كاع كفار، ماشي كاع كفار. واش يقول؟ ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. إذن ni les mécréants parmi les gens du livre, ni les associateurs n'aiment qu'on fasse descendre sur vous un bienfait de la part de votre Seigneur, alors qu'Allah réserve à qui il veut sa miséricorde. Et c'est Allah le détenteur de l'abondante grâce. Donc, هنا راه يقول احنا ما يهمناش الفكره بحد ذاتها قد ما يهمنا التصنيف اللي داروا. احنا يهمنا التصنيف كيف راه يصنف الناس في الايه هذه. راه يقول ما يود الذين كفروا من اهل الكتاب، من للتبعيض في اللغه العربيه، هذه من للتبعيض. الذين كفروا من اهل الكتاب كاين اللي كفر، ماشي كلهم كفار. اذا اللي يقول كل اليهود كفار غلط أو يخالف القرآن، واللي يقول كل الناس المسيحيين كفار أو النصارى كل النصارى كفار أو يخالف القرآن، لأنه هو يقول ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب. إذن الذين كفروا منهم، إذن منهم من ليس كافرا، بعضهم ماشي كاع كفار، وهذه واضحة. لأنه أنا قلنا من قبل، احنا قلنا جبنا أنه أدلة من قبل اللي هو ما راش يكفر، ما راش يكفر وينتقد في البسطاء تاعهم اللي قال عليهم الأميين، ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني. هو راه ينتقد في رجال الدين، في رجال المؤسسة الدينية، هذوك اللي راه ينتقد فيهم. دونك ما يود الذين كفروا من الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص ولا المشركين ولا ما يود الذين اوكي معناتها جزء لا يودود شكون؟ جزء من اهل الكتاب معناتها ولا من المشركين. خاطر احنا ايش معناتها اصبر دقيقه عاود اقرا الايه مليح، باسكو الان اسكو التبعيض تاع الذين كفروا من شكون؟ غير اهل الكتاب ولا من اهل الكتاب والمشركين؟ معناتها كاين الذين في زوج منهم. دوك نقول لك علاش منهم في زوج. دوك نعطيك الدليل. ما يود الذين كفروا من اهل الكتاب ولا المشركين ان ينزل عليكم من خير من ربكم. من تتطبق فقط على اهل الكتاب، المشركين راهم في اون لور اونتيرتي. على كل حال هذا تقدر تفهم هكذا، وتقدر ثاني تفهم ولا من المشركين. لا هو قال لك ولا المشركين، ما قالكش ولا من المشركين. ولكن لا ولكن لا ما تزيدش، لا تضيف ما لا فيه. مانيش نزيد للنص. انا نقول لك واش تقدر تفهم من النص، ما يمكن ما يسمح النص بفهمه. مانيش نقول لك نضيفوا له، لا يمكن نضيفوا له. انا لا اظن انك تقدر تفهم لا من المشركين، لانه المن غير موجوده، ولو كان حبها كان زادها. معليش انا نروحوا ل كما يقولوا دليل واحد اخر. في نفس الأخر. لم يكن الذين كفروا، سورة البينة آية 1، لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. واش تفهم هنا؟ لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين بس الذين كفروا من أهل الكتاب إنونتيتي، والمشركين بالعقل. لم يكن الذين كفروا
الذين كفروا واش من المحل راه هنا محل الرفع لاسم كان الاسم يكن ياك خلاص لم يكن الذين كفروا إذا محلها الرفع. هذه عبارة الذين كفروا محلها الرفع اسم يكن خلاص. كان هنا راهي ناقصة يعني فعل ماضي ناقص في الإعراب. لم يكن المقصود لو كان نبدا نعوضوا الذين كفروا بالكفار لم يسمع بالعقل. لا بالعقل تفهمت الاخرين اللي راهم يسمعوا ما فهم مازال ما فهموش بالعقل. لو كان نعوضوا الذين كفروا بالكفار واش تولي؟ لم يكن الكفار من اهل الكتاب والمشركين منفكين. اذا التبعيض يقع عليهم في زوج. لو كان يقع على اهل الكتاب واش تولي العباره؟ كان يقول لم يكن الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركون منفكين. لو التبعيض لا يقع على المشركين كان يقول المشركون يرفعهم. لما انصبهم وتبع النصب تبع اهل الكتاب بلوتو الجر خاطر اهل الكتاب راهي في محل جر. لما اهل الكتاب مجروره بمن والمشركين تبعتها اذا التبعيض يقع عليهما معا. ولو كان ما يقصدهمش بالتبعيض كان يرفعهم كان يقول والمشركون تبعا للذين كفروا. سي توب سي توب كوم ديمونستراسيون. لهذا انا دائما نقول واحد يدقق في النصوص. لهذا انا قلت لك تطبيقا على هذا ولان القران ما يناقضش روحه اذا الفوق ثاني في سوره البقره راهو يقصد التبعيض الثاني من المشركين ولو ماهوش ظاهر ولكن نقدر نفهمه لانه راهو صرح به في سوره البينه. والمعنى ونفس المعنى واحد والمعنى واحد. اذا نعاود نقرأ ما يود 94 من سورة البقرة ماشي 94 105 من سورة البقرة. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو فضل العظيم. معناتها المشركين ما فيهمش معناتها ماشي كاع كفار والاخرين ماشي كاع كفار. كاينه حاجه ننتبهوا لها. حتى المشركين القرآن ما يشوفهمش كاع تاع شر يعني شفناها يعني لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين أو يدر على المشركين هذا على الشرك المشركين. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. يعني ما ينهاكمش تعاملهم معاملة حسنة. هذوك ما داروا لكم والو ما داروا لكمش حتى شر ما اعتدوش عليكم. ما ينهاكمش أنكم تعاملهم معاملة حسنة وتبرهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. يعني أنكم تتعايشوا معهم بسلام بشكل عادي. إذن هو لا يراهم من أهل الشر هو يراهم من أهل الخير. أو ينهى عن المعتدين إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تبروهم وتقسطوا إليهم ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. باش نكملوا باش الناس يفهموا ماشي كاع أهل قريش باسكو أنا يهضر على هذو ماشي كاع المشركين تاع العرب ماشي كاع أهل قريش راهم سباب أنهم هم الذين هجروكم ماشي هما اللي كاع ماشي اسبابكم ماشي كاع اسبابكم كاين فيهم ناس ملاح. هما بوكو بلوس لي ديسيدور تاع القريه qui ont vu en fait leur intérêt menacé parce que عندهم on va dire une certaine préférence الاوثان اللي راهي برتهم بحاجه اخرى. دونك دوكو سي لورز انتيري سي توجور لورز انتيري دائما المصلحه تاعهم. اصحاب المصالح كاين طبقه وهم اصحاب المصالح هذوك هما المقصودين وهذوك هما اللي هو يصنفهم كفئه تاع شر. اما الاخرين ما عندوش مشكله معهم ولو مشركين ما عندوش لانهم ما اعتداوش على المسلمين ما اعتدوش على الناس ماشي معتدين. جو بونس نكملوا الباقي في الحلقه المقبله. اوكي استعراض الآيات في الحلقة المقبلة. شكرا للسادة المستمعين والمستمعات إلى الحلقة المقبلة. صحيتوا.